السلام عليكم واهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد ووصفه جديده. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو وانتم في احسن الاحوال، تكونوا بصحه جيده. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم ولا غنحضر معكم بريوش مغير على كل الوصفات اللي كنقدم لكم. نتمنى ان اي وصفه قدمتها لكم الا وتنال الاستحسان ديالكم وتجربوها. دائما كنبغي نجيكم بوصفات اللي كنبغي ان يكونوا اقتصاديين وعلى قد جيب ويكون البنات ساهلين وبساطين. هنا بريوش بشكل رائع بشكل جديد، كيجي غزال كيحمق في المذاق ديالو مفشفش. يمكن لكم تحضروه بسرعه، ما تياخذش معنا وقت ولا مجهود ولا كثره القوام. فغادي نبدا معكم ان شاء الله المقادير وطريقه التحضير، وغادي نبدا معكم الفيديو مباشره البنات بالمقادير. يعني انا كنخدم البريوش وانا كنذكر لكم المقادير في نفس الوقت. هنا جبت اناء ووضعت فيه واحد القبيصه د الملحه، كاس لاروب ديال السكر سنيده. انا تما عندي الكاس ماشي كاس العنبه لان معمره الكاس، ولكن بقياس كاس العنبه غادي ديروا كاس اللاروب. اي كاس عبرتو يمكن لكم تعبروا المقادير كاملين. هنا عندي معلقه صغيره ديال الخميره المعجونه، وعندي البنات كاس ديال الماء اللي يكون دافي، ما يكونش البنات سخون بزاف وما يكونش بارد. الكاس ديال الماء دافي غادي نخلط مزيان على ما تفعل ليا ديك الخميره على ما تذوب ليا، وغادي نضيف ساشي ديال الفاني وانا كنخلط. غتلقاو ان شاء الله المقادير مضبوطه في صندوق الوصف. هنا عندي كاس صغير ديال الزيت بقياس كاس العنبه، غادي ديروا نص كاس ديال الزيت وغادي نخلط في نفس الوقت. هنا عندي بيض ديال البيضه والصفر احتفظت به باش نزين هكا، لان هنايا يمكن لكم ما تستعملوش البيض، ولكن البنات غاديك البيض ديال البيضه غادي غيبقى، والصفر غادي نزين به الوجه ديال البريوش، فما عليا الا ونضيفوه حتى هو على المكونات. هنايا البنات عندي ياغورت طبيعي كيعطي واحد الهشاشه لهاد البريوش هذا، كيجي غزال. الا بغيتو تعوضوه يمكن لكم تعوضوه بكاس ديال الحليب يكون دافي، هو من الاحسن كيجي بالياغورت، كيكون يعني واحد المذاق مغير، كيجي مفشفش البنات. وكما قلت لكم انا غنوريكم السر دغيا باش يخمر لكم هاد البريوش وباش يوجد لكم دغيا راه فرمشه العين يمكن لكم توجدوه. هنا بالنسبه للدقيق، انا هنايا بقاو تضيفوا بالدقيق كميه بكميه وانتم البنات كتخلطوا. هنا غادي نضيف خماره من فئه 8 غرام في خماره وحده. هنايا ضفت 3 ديال الكؤوس ديال الدقيق بقياس كاس العنبه، وغادي نخلط. ومازال غادي نضيف كاس رابع من كاس ديال العنبه ديال الدقيق. هنا الخليط خصو يكون خفيف، يكون كيلصق ليا في اليد ديالي ويكون كيلصق في الاناء، يعني ماشي خليط اللي يكون هنا بريوش يكون خفيف ولكن ماشي ديك الخفه بحال الكيك. لا البنات المهم الخليط يكون كيلصق لكم في اليد ديالكم. هانتوما غادي تشوفوا ان شاء الله معايا في الفيديو. هنا في هاد المرحله هذه انايا فاش ضفت 3 ديال الكيسان ديال الدقيق، هنا كنخدم البريوش ديالي بحال اللي كندير لكم، ما كيبقاش فيه داك الحبيبات ديال الدقيق. ولكن البنات هنايا فاش ضفت الكاس الرابع كنضيف شويه بشويه. هنا صافي هذا هو القوام اللي بغيت نحصل على البريوش ديالي، يكون خفيف كيتلصق في اليدين وفي نفس الوقت ما يجيش البنات ثقيل ومدقص. غادي تساعدوا معاه. وهنا غادي انا كنخدم حداكم وانا كنشرح لكم باقي المراحل. هنا البنات غير كملت الكميه ديال الكاس، انا ما كنتش معمره. هذاك هو علاش ما كنتوش معمرينه. غادي ديروا 4 الكيسان ونصف ديال الدقيق. هنا جبت اناء ودرت فيه الماء غليان، وغادي نوضع الاناء ديالي اللي دايره فيه البريوش باش دغيا يختمر ليا واحد 10 ديال الدقائق. غادي نلقاه ضاعف الحجم ديالو، غادي نغطيه بلاستيكه وغادي نغطيه بواحد المنديل ونخليه على جنب. وهنا عاد غادي ندوز ان شاء الله نشارك معكم الطريقه ديال التزيين ديالو. كما قلت لكم 10 ديال الدقائق ما تياخذش اكثر منها. هنا من بعد ما دازت 10 ديال الدقائق، هنا البنات غادي نشوف كيفاش تضاعف الحجم ديال البريوش، يعني كيضاعف الحجم ديالو. غادي ضروري غادي نخلط هكايا البريوش ديالي باش يتحيد منه داك الهواء اللي كيكون فيه. وهنا جبت المول اللي غادي ندخل الفران. كيبقى لكم نتوما الاختيار اي مول. هنا كما كتشوفوا الكميه غادي تشوفوها ناقصه،
على يعني على المول ديال اللي غندخل الفران. ولكن البنات راه ملي كتدخلوه للفران لان فيه الخميره كيتضاعف الحجم ديالو. هنا الا بغيتوه يجيكم بريوش اللي طالع وبزاف ديروه في مول اللي صغير، ولا بغيتو يجيكم بريوش ديالكم يكون ما منفوخش بزاف هكايا ديروه في مول اللي يكون كبير. انا هذا المول هذا هو اللي اختاريت، جاء هو هذاك البنات ماشي طالع بزاف وماشي يعني بريوش اللي كيكون ما منفوخش بزاف. وكيبقى لكم الاختيار، بغيتو تختاروا مول دائر، بغيتو تختاروا لاطه ديال الفران اللي كتكون صغيره، يكون الاختيار لكم، الاختيار البنات. هنايا كما شفتوا العجين تيتلصق ليا في اليد، يعني كنستعن بواحد شويه ديال الماء دافي وكنبسط العجينه ديالي على المول كامل. هنا جبت اصفر ديال البيضه اللي قلت لكم خليت واستعملت غير البيض ديال البيضه، ودرت فيها واحد شويه ديال الخل، وغادي ندهن الوجه ديال البريوش كامل. من الاحسن ندهنوه في هذه المرحله هذه قبل البنات ما يختمر المره الثانيه ودهنوه. هنا غادي نستمر حتى غادي نكمل الوجه البريوش كامل، ندهنوه مزيان البنات، غير دهنوه مزيان. كل ما دهنتوه بصفر ديال البيض كيجي واحد اللون اللي هو زويون. وعاد غادي نزين هنايا البريوش. هنا التزيين تيبقى لكم نتوما الاختيار، كيف ما بغيتو تزينوه يمكن لكم تزينوه باي طريقه، باي حشوه عندكم يمكن لكم تزينوا بها هذا البريوش. فانا هنا فضلت نزينو بالمربى ديال الفريز، يعني كونفيتير. يمكن لكم هنا الفريز يمكن لكم يكون عندكم المشماش، يمكن لكم يكون عندكم تزينوه بالكريم باتيسير، بالشكلاط ديال الدهن، باي حاجه البنات يمكن لكم ديروها في هذا البريوش. فانا كما قلت لكم كنمشي دائما مع الحاجه السهله، كنمشي مع الحاجه اللي كتكون عندي موفره في الدار ديالي. فعندي هنايا كونفيتير ولا المربى ديال الفريز فهو اللي استعملت. هنا جبت الموس وخططت هذا البريوش، يعني من الاول البنات درتو على هذه القطعه، انا درتهم كبارين شي شويه، يمكن لكم ديروهم غير مربعات صغارين، تيبقى لكم نتوما الاختيار. كنتو درتو في مول دائر فانتوما عاوتاني كيبقى لكم الاختيار كيف ما بغيتو تقطعوهم. هنا درت حفر بهذا الشكل غير بالاصبع ديالي درت حفر. هنا انا اختاريت ندير غير 4 ديال الحفر، يمكن لكم ديروا حتى اكثر بالنسبه لهذا المول هذا، فانا اختاريت غير بهذه الطريقه هذه. صافي كنبسط مزيان البنات دوك الحفر باش غادي ندير فيهم المربى ولا الكونفيتير ديال الفريز بهذه الطريقه. كما قلت لكم يمكن لكم ديروا كريم باتيسير تيجي حتى هو غزال، تيجي بواحد المذاق اللي هو زوين. داكشي اللي عندكم في الدار متوفر، يمكن لكم ديروا شكلاط ديال الدهن، كيبقى لكم الاختيار. انا عطيتكم جميع المراحل ولا داكشي اللي عندكم متوفر في الدار يمكن لكم تعوضوه الا ما كانش المربى ولا الكونفيتير. هنا صافي من بعد ما عمرت داك الحفار بالكونفيتير غادي نخلي البريوش ديالي يضاعف الحجم ديالو ويخمر للمره الثانيه. هنايا المطبخ عندي انايا سخون، هنا خليته تقريبا واحد 10 ديال الدقائق حتى 12 دقيقه حتى ولا هكا البنات الحجم ديالو ارتفع، وغادي ندخلو الفران اللي هو سخون. من بعد ما خرجت البريوش ديالي انا هنايا لان كنت محتاجه به ما خليتوش حتى برد، يمكن لكم تخليوه حتى يبرد تماما عاد تقدموا. هو كل ما برد كل ما كيجي زوين. دخلته للفران، شعلت عليه وحطيته من الفوق وخليته على نار اللي تكون متوسطه حتى طاب على المهل. وبالنسبه انا طيبته هنايا غير في الفرن ديال الغاز، يمكن لكم طيبوه حتى في الفران ديال الضوء ديروه على 180 درجه. هنا انا كتزيين يمكن لكم تخليوه غير هكا، يمكن لكم البنات باش ما بغيتو تزينوا هذيك المربعات اللي ما زينتهمش بالكونفيتير حتى هما يمكن لكم تزينوهم باش ما بغيتو. هنا عندي فيرميسيل فدهنت بشويه ديال الكونفيتير وغادي نزين له هكا الجوانب ديالو بشويه ديال الكونفيتير. كما كتلاحظوا هانتوما البنات هشيش بزاف رطب ومذاقو جا غزال كيحمق. كما كتشوفوا الكونفيتير الا كان الكريم باتيسير كيعطي عاوتاني واحد الشكل اللي هو مغير على الكونفيتير. نتمنى ما نكونش طولت عليكم الهضره، نتمنى نكون دائما كنبغي نوصل لكم البنات حتى لا طولت الهضره راه كنبغي نوصل لكم الفيديو. بالنسبه للاخوات المبتدئات الاخوات اللي متبعيني دائما كيتيقوا في الوصفات ديالي كنشكركم بزاف. كما كتشوفوا البنات الشكل ديالو جا غزال، نتمنى انكم تجربوه راه بسرعه تيتحضر ما تياخذش معنا وقت ولا مجهود ولا مصروف ولا حتى شي حاجه. كما قلت لكم من غير الياغورت اللي يمكن لكم تشريوه ويمكن لكم تعوضوه بالحليب. صافي هنا الفيديو ديالي غادي يكمل.
هانتوما كما كتلاحظوا البنات كيجي غزال. نتمنى تجربوا لان بصراحه كيستحق التجربه. كما شفتوا دوك المربعات اللي ما زينتهمش بالكونفيتير يمكن لكم تدهنوهم حتى هما بالكونفيتير او الناباج وتزينوهم بالكوك، تزينوهم باش ما بغيتو يمكن لكم تزينوهم. ما تبخلوش عليا البنات باللايك ديالكم الا عجبكم الفيديو، على عجبكم المحتوى ديال القناه ديالي. بالنسبه للاخوات اللي عاد اشتركوا في القناه بالطبع ما تبخلوش عليا بالتعليق، اللي كنشكركم على ديك التعليق، والشكر في حقكم قليل وقليل بزاف. شكرا لكم بزاف بزاف على كل كلمه كتقولوها في حقي. البنات اللي كيتيقوا في الوصفات ديالي كيقادوهم وكيصيفطوهم ليا في الواتساب، كنشكركم بزاف بزاف البنات على حسن الثقه ديالكم وحسن المتابعه ديالكم. الا عجبكم الفيديو بارطاجيو مع الاهل والاحباب ديالكم فضلا منكم وليس امرا. ولا كنتي اختي اول مره اشتركتي في القناه كنقول لكم مرحبا بك والف الف مرحبا. غنقول لكم بسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.